السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم خارج الكوزينة غادي ندير واحد الدويره في Ipertozano، واحد السوبر هنايا في ايطاليا معروف بالاثمنه كتكون رخيصة. انا عاد كيعاودوا لي اول مرة غنجي ليه، وغادي نشوفوا ان شاء الله مع بعضياتنا الاثمنه ديال كل حاجة. فرجه ممتعة. هانتوما شوفوا هنايا الخضرة بحال اللفت ما كنلقاوش في كلشي ديال في les supers زعما هكايا، ما كاينش اللفت هنايا موجود. كاين حتى ديك الفلفله الحارة ديال المغرب ديك ما موجوداش هنايا، ولكن في هاد السوبر هي كاينه. هذه واقيلا بطاطا القصبيه. شوفوا les champignons كاين بالانواع ديالو طري. هنايا العطريه الاثمنه ديالها يعني رخيصة، بحال هاد القرعة ديال البزار 2.50 اورو، وتبارك الله كبيرة هذه، راه بنادم شحال يضرب بها. كذلك الخرقوم، ها هو الخرقوم، شوف القرعة قداش ديال الخرقوم، والعطريه زوينة ماشي زعما العطريه زوينة 2.65 اورو. وكاين القزبر حبوب عاوتاني كما كنعرفوه زوين بزاف في الطياب، داير غير 1.40 اورو رخيص. شوفوا الانواع ديال العطريه هما الاثمنه قدامكم. غادي نشوف انايا كنقلب على هذاك التوابل ديال الكاري، شوف الا لقيتهم. كاين الانواع والاشكال ديال العطريه. ها هو هذا البزار، الا بغيتوه حتى حبوب ديوه حتى للدار وطحنوه. دي بلاصة اللحوم حلال. هنا كاين les steaks ديال اللحم، كاين هادو واقيلا القطبان، côtelettes. الاثمنه ها هو 5.90 اورو هذا ال côtelette. والدجاج بحال هادو جوج دجاجات صغيورين كيجيو زوينين معمرين، ولا كدير بهم بزاف الحوايج هكا في الفران ولا شي حاجة كيكون زوين. ها هو كاين هذا الصفر، هذا كاين الابيض 5.85 اورو جوج. كذلك كاين داكشي ديال بيبي عاوتاني، كاين العنيقات ديال بيبي، جناوح ديال بيبي، كلشي هادشي لحوم حلال. ها هما عاوتاني هنايا الخيطات، هما هنايا تقريبا راه كاينين شي 10 ب2.79 اورو، يعني اثمنه رخيصة الصراحة. حتى الكاشير حلال هنايا. هادو الكبيدات هنايا عند الجزار ملي كتاخذوا الدجاج، ملي كناخذوا الدجاج ما فيش الكبيدات، وهما هنايا دايرين غير 84 سنتيم. بقيت غير هاد الجوج كياخذوهم الناس بزاف. شوف عاود هادو العنيقات ديال بيبي ب1.27 اورو. وهذه السميده ها هي خنيشه ديال شحال فيها 5 كيلو السميده، وزوينه السميده ديالها دايرة 2.75 اورو. وهذا الطحين الفينو حتى هو 2.75 اورو وحتى هو زويون. لكم الطون شحال كيدير. بحال نتوما شوفوا هذه فيها 3، الباكيه فيها 3 بأورو 95. وكاين عاوتاني هذا ها هو 3 غير ب99 سنتيم. كاينين انواع اخرين هما الاثمنه ديالهم. شوفوا الزيت هنايا شحال كدير. بحال هاد الزيت هادي زوينة، هادي خاطره وزوينه، 3 اورو و 45 سنتيم. كاينه عاود هادي 2 اورو 99. اول كسكسو هنايا تريه داير بأورو 20. هذا كسكسو فيه الكمون وفيه مطيشه يابسة وكيكون بنين حتى هو، داير 2 اورو 50. كاين الانواع ديال الكسكس بزاف، كاين حتى هذا صفر بان ليا بحال ديال الذرة. شوف هذا الصابون ديال machine à laver، بحال هذا زبيون غير فين هو اللي انا خديت منه، شوف ها هو بأورو 95. هما الانواع والاثمنه ديالهم. هادو les capsules 8 اورو و90، فيهم 40 تصبينه. المهم انا غير ما بغيتش ما نصورش لكم، جينا مزروبين حنا اليوم، قلت واخا هكاك ضروري نصور شي فيديو. الا جاكم شوية الفيديو ملاوط قبلوا عليه. شوفوا البيض هنايا 30 حبه ب شحال؟ 3 اورو. وهنايا البلاصة ديال الاجبان والزبده. انواع ديال المخللات. هنايا الخضرة كونجولي. اول فول انا كنت مشهيه الفول، كنت موحشاه الصراحة. اول لقيته هنايا، ما كنلقاوش هذا في اي سوبير، ولكن انا لقيته هنايا. شوفوا هنايا المخللات، ها هو الدنجال، كاين اي حاجة مخله. انا جاية اختي. بمناسبة راس السنة شوفوا الشكلاط هنايا الاشكال والانواع، دايرين هكا بلاطويات اللي بغى يعطيهم هكا cadeau. ها هي ب 3 اورو و90 سنتيم. حاطين الانواع والاشكال ديال الشوكولاتة. هادشي كله هاد الصف هذا ديال الشوكولاتة، نقول لكم ديال التمر. شوفوا ال nougat بجميع الانواع، ال nougat.